بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا فتول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني منك بنفحة خير تغنني بها عمن سواك إن تستفتح فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به ذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد